عملنا حملات في بلايص اخرى، ما لقيناش وسائل النقل والخدام من البلديات، فماش تجاوب من البلديات. معناتها تمشي باش تحجز تخصص معناتها وتجي ما تلقاش لا خدام ولا حتى شيء. معناتها مرة في بني خيار وفي معموره وفي السمعة مشينا، معناتها احنا شرطه بلديه نحجزوا بالزي نتاعنا ونحجزوا، ما لقيناش لا خدام ولا حتى شيء موجودة غادي. قرنبالي انا نحكي لك معناتها عطينهم berlingot شنو باش يعملوا بها شرطه البلدية؟ تصور انت حاكمين عليهم يعطوهم في bon نتاع essence، حاكمين عليهم 230 كيلومتر، يلزم يمشي بها 230 كيلومتر باش ينجموا يعطوه bon نتاع essence. معناتها نهار اللي توفى l'essence تبقى غاديك كل شيء يقف. والله شيء اسف. اعطينا كيفاش باش يوصلوا يقضوا على الانتصاب. اذا كان احنا شرطه بلديه، شرطه بلديه هذه العمل نتاعنا معناتها، لكن اكثر معناتها الناس قاعدة تدخل في الفلوس البلديات. مقرات حدث ولا حرج من نهار اللي وقع ادماجنا في سلك الادارة مازالت جديدة وكل شيء. ان شاء الله اذا بينا نعمل ديما الواحد متفائل. اكبر حاجة هي معناتها l'effectif نتاعنا من عام 2010 لتو ما صارش حتى دوره نتاع الشرطة البلدية لتو، وكل عام عندنا ناس قاعدة تخرج. ان شاء الله السلطات والناس المعنيين والادارة نتاعنا والسادة المديرين يحسوا به الموضوع هذا.